الفريق الوطني، وخدمه تاع بالماضي راهي تبان في ال terrain. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله تكون من نصيبنا Coupe d'Afrique ان شاء الله. مبروك علينا تأهل اخويا، العقوبة الماتش الجاي نزيدوا نربحوا ونروحوا للنهائي ان شاء الله. مشكورين على الاداء والنتيجة اللي حققوها، وباذن الله رانا ماشيين بخطى ثابتة نحو النجاح والتتويج بالكاس ان شاء الله. علينا خويا الغلبة اليوم، ان شاء الله نديو la Coupe d'Afrique، وبربي ان شاء الله مربوحه ان شاء الله. 1 2 3. و la Coupe d'Afrique مبروك علينا. بالماضي نشكروك على المجهود هذا الجبار، وبربي ان شاء الله la Coupe d'Afrique سنة عامنا ان شاء الله. عامنا ان شاء الله.